الله طاقيوا لي الحاج عدنان، نحتاج الحاج عدنان لهنا في هذا la vidéo. شوفوا لي ربي يبارك هذا التحفة بغبرها 404 première main. Imaginez ال kilométrage تاعها، على بالي راح تتشوكا كي تشوفها. هذه rénovée en 2016 وما زالت ب la carte grise الاولى تاعها اللي خرجت به. هذه ثانية تاع صاحبنا، وكما قلت لكم première main. شوف معايا ربي يبارك وتبع لي، ما شاء الله تحفة. على بالك باللي كي تركب الريحة ما زالت ريحه جديدة. شوف لي قدام ماشية 61,000 في موديل كيما هكذا. راك t'imagines هذه كعبه واحدة، انعم كعبه واحده. انا راني sûr باللي دور l'Algérie كامل ما تلقاش حبه كيما هكذا. En plus de ça هذه في وقتها كانت كيما يقولوا édition spéciale، parce que كان يجي فيها هذا le chromé لهنا و les bras تاعها جايين مبدلين par rapport les modèles الاخرين. جديدة ربي يبارك ما شاء الله. هذه قلت لكم rénovée en 2016 كما راك تشوف فيها بغبرها. حبيت نصورها هكذا بغبرها، وقلت لكم انا راني متاكد باللي ما كانش واحد كيما عنده كيما هذه. وطاقيو لي الحاج عدلان.